نشا سليمان أيوم، مدينة راس العين السريكانية، محامية. طبعا عشنا تفاصيل الأحداث كلها براس العين بحكم وجودنا، بحكم نحن من سكان المنطقة هاي. طبعا بداية الأحداث يعني كان شيء مفاجئ بالنسبة لنا، شيء ما معتادينه. كان في نوع من الاستقرار على الأقل على مستوى الأسرة كأمهات. بأي سنة عم تحكي إنه في البداية؟ بداية الأحداث بداية 2011. ربما الأحداث بلشت بدمشق، بس عنا كمان حسينا إنه في عم بيصير تغيير، وإن كان بشكل هادئ من خلال المظاهرات اللي عم تطلع، لكن حسينا إنه بيصير في تغيير حتى ببيوتنا كأمهاتنا، من خلال تعاملنا مع أولادنا، من خلال أسلوب التعامل، طريقة التعامل، من خلال ردود الأفعال. يعني أثرت هالشغلات هاي كتير على طبيعة التعامل بالأسرة من خلال علاقة الأم وأولادها. كان شيء سلبي أو إيجابي؟ بالبداية حتى ما فيك تحدد انه هو شيء ايجابي ولا سلبي، لانه احيانا بتحس انه والله من المفهوم ما عم يطلع شرق، والله بدنا حرية. حتى هالبنت او الولد الشاب اللي بالبيت عم يحس انه لما بدي حرية وكانه عم يطلب هالشيء من امه ومن ابوه كمان. معناته في كتير شغلات ما عجبته حتى بالبيت، فانا بدي اغير كتير من المفاهيم. وكأني حاط بباله في صورة كتير جميلة قدامه انه بده يغيرها خلال يوم يومين او شهر شهرين. مع مرور الزمن شو بالعكس، يعني حالة الأم تغيرت. ليش؟ لأنه صرت عم تحس إنه ما عاد في أمان، ما عاد في استقرار، خاصة بأجواء الحرب، بأجواء قصف الطيران، بأجواء لما كنت بتشوف مثلا أنت قاعد ببيتك وعم تجي قصيفة على بيتك، حسيت إنه ممكن بأي لحظة تفقد أغلى شيء بحياتك واللي هي ابنك. ونحن طبعا شفنا قدام عنا بالفعل الأمهات شالت أولاد على كفها. كيف تأثرت أمهات لما كانت تشيل ابنها على كتفها؟ يعني أنتم كأمهات مدينة راس العين كيف تأثرتوا مع بعض؟ يعني أنت لما بتحس إنه في جارك صارت عنده مصيبة، الشيء الإيجابي بهالنقطة إنه بتشوف أي واحد كان بيطلع بيته وعم يركض على هالجارة هاي، إنه حابة إني ساندك، حابة إني أدعمك. والشيء الإيجابي كمان بالفعل اللي لاحظناه بهيك أزمات، إنه ما كنت تفكر إنه هذا اللي صارت عنده المصيبة كان كردي ولا عربي ولا مسيحي. يمكن بهالأحداث أكثر شيء صارت لنا علاقات مع ناس يمكن بنعرف إنه في هدول السكان، مثلا في مسيحيين بالبلد، يمكن ما كانت هي العلاقات الكثيرة، بس نتيجة هالظروف وهالأحداث هاي حسينا إنه صار في ترابط أكثر، صار في علاقات أكثر، صار في زيارات أكثر، حتى بالواجبات. يمكن بالواجبات اللي كانت كتير بسيطة ما كانت في العلاقات، بس لما صار في عزا بأي بيت كنت بتشوف الكردي والعربي والمسيحي، فهالخيمة اللي كانت تجمع كل مكونات البلد كانت تعطي نوع من الأريحية، إنه معناته نحن سكان البلد الأصلي اللي ممكن نتعاون مع بعضنا ضد أي مشكلة بتصير، أي معاناة بتصير. فهالحالات هالمعاناة هاي جمعتنا نحن كأمهات كنساء، صارت في العلاقة كتير إيجابية بيناتنا. هلا مدينة راس العين ب 2013 صار فيها اجتياح من فصائل مسلحة، وصار فيها شبه حرب، وتدمرت بيوت دمرت اشياء كثيرة. انت كيف تعاملتي ب 2013؟ بقيتي بالمدينة، خرجتي من المدينة، كيف تعاملتي مع هذا الاجتياح اللي صار على مدينة راس العين؟ بصراحة أنا ضليت بالمدينة وكنت موجودة فيها، بس بداية الأحداث مثل ما قلنا نحن لما كنا تطلع كانت في عندك مطالب، بس كانت مطالب سلمية. بس بدخول الكتائب المسلحة واستخدام السلاح كسر كتير مفاهيم، ومنها مفهوم الأمن، مفهوم السلام، مفهوم إنك تكون قاعد ببيتك وعم تحلم طالب بشيء بس بأسلوب سلمي لما عم تطلع الشارع. بهذيك الوقت لما دخلوا هالكتائب ولما تم استخدام الأسلحة، فهون تغيرت الصورة كليتها، صار في عدم استقرار. فاجأتوا بدخولهم؟ يعني كان فيها شيء من المفاجأة؟ إيه كان في، لأنه ما كانت في المقدمة، يعني حسب تصوراتنا ما كانت متوقع إنه مدينة راس العين لربما بهالفترة الزمنية أو في هالاستعداد ما كان ببالنا. يعني 90% من أهل راس العين كنا نتفاجئوا بدخول هالكتائب هاي، وبالذات لهالمدينة. فهون خلال 24 ساعة يمكن أغلبية سكان راس العين طلعوا لبرات الحدود، واللي ما طلع ب8/11 طلع ب12/11. ليش؟ وقت لما صار في قصف طيران. مجرد دخلت هالكتائب هاي، أول استخدام السلاح، ثانيا صار في عنا قصف من النظام. فهون صار في شيء من الخوف، مو شيء كبير من الخوف، لأنه كل النساء صارت عم تحمل أولادها ويلا بس بدها تخلص شيء اللي هو جزء منه واللي هي أولادها. شفتي شيء منظر هيك كثير مؤثر أثر فيكي بقى بذاكرتك ممكن تتذكريه لسنوات؟ يعني شيء كانت بدها تعمل شيء من بيتها، قد يكون شيء غالي عليها، شيء صار معك شيء مشهد ما مثلا، او بدها تشيل ابنها او بتصرخ مالها على في شيء هيك ضل بذاكرتك؟
لما صار الحدثات كلياتنا وقت قصف الطيران طلعنا كلياتنا على الحدود. لما طلعنا الحدود، اي حدود؟ حدود طبعا راس العين ما تبعد 2 كيلومتر عن الحدود ما بينه وبين تركيا. يعني هلا في عنا راس العين بتركيا وفي عنا راس العين بسوريا، اللي هن بيسموها جيلان بيرو ونحن بنسميها سريكانية راس العين. فلما النسوان صاروا عم يركضوا، طبعا احدى النساء اللي صارت وهي شايله ابنها بحضنها، انه شفته فجأة صارت عم تصرخ، انه لما طلعت شفنا البطانية بايدها وانه ابنها واقع من جوات البطانية. هذا الموقف يعني صار انه لدرجة الخوف والرعب، انه شايله وهي مو حاسه انه شو شايله بحضنها وين مواقع منها ابنها. بس المنظر اللي كان ابشع منه لما نحن دخلنا لهني، وطبعا هي توجهنا مباشرة لمشفى جيلان بينار. لما شفت طفلة، يعني ابشع صورة حقيقية شفتها، لانه نحن شفنا هيك مناظر بالتلفزيون، فالصورة كتير بشعة انه هالطفلة هاي لابس شوف فيها لا فيها ايد ولا اجر ولا دم ولا كذا، يعني شفنا اجزاء مناظر كتير بشعة، وهن عم مسعفين وعم بيحاولوا يدخلوها على مشفى جيلان. وامك كانت موجودة؟ ام هي الطفلة او ام هي الضحايا مثلا؟ كان في صراخ لدرجة يعني انا من الاشخاص اللي صرخت، فشفت 2 اجوا لعندي قالوا ليش هاي البنت بنتك؟ طبعا ما بعرف مين هي، بس اللي بشعت المنظر صرنا كلياتنا عم نصرخ، ما عاد لدرجة ما عاد نعرف انه مين هي هالام، لانه منظر كتير كتير كان بشع. شو كان هواجسكم، شو كان احاديثكم بفترة اللي انت طلعتوا وراء الحدود؟ اكيد كان معظم الامهات شو كنتوا عم تحكوا، شو كان كيف كان تخيلكم للشيء اللي عم بيصير على مدينتكم؟ طبعا بالبداية اول كلام لما كانوا بيحكوا انه نحن الحمد لله قدرنا نخلص اولادنا. بعد ما حسوا بالامان انه اولادهم قدام عينهم كامهات عم يطلعوا انه نحن فعلا خلصنا اولادنا والحمد لله ما صار شيء، بعدها الكل بلش يبكي. يا ترى نحن راح نفقد بيتنا؟ يعني احدى النساء تقول كل شغلي وكل شقة عمري انا حطيته بهالبيت هذا. مثلا الثانية عم تقول والله انا اللي عندي كلياته راس مالي اخذ هالبيت وانا بيتي كله رهنية، يعني حتى ما انه ملك الي، بس مع ذلك كانت تشوف انه هالبيت هذا هو اللي كان بيحققني الامان. بس الكلمة اللي كانت عم تطلع من كل هالنساء اللي كانت تترد انه نحن بدنا نرجع لبيوتنا، ما دام في لنا بيت براس العين فرح نرجع لهالبيت هذا، مستحيل انه رح نضيع هالبيت هذا. ففي مثلا حين كان يقول والله صار في قصف، بيقول مو مشكله يا ترى رايحه غرفه ما ضلنا غرفتين. يعني دائما كان عنده، رغم انه هنيك مثلا بالنسبه للسكان كمدينه راس العين هنيك في عندهم شقه وفي كافه المستلزمات كونديشنات وكذا، طبيعه البيوت بتركيا هيك. مقابل لا، اذا عندي غرفتي ضلت غرفه ببيتي بدي ارجع واسكن بهداك البيت، لانه بحس بالامان بهداك البيت اكثر من هون. فكان شيء كتير غالي بالنسبة له انه هالبيت هذاك الشارع، الجيران، الناس اللي بعرفهم، لغتي، عاداتي وتقاليدي، لا هون في كتير احساس بالغربة عندي، لا بدي ارجع على راس العين. انت شخصيا شو كان اكثر شيء خايفة عليه ببيتك او بمدينتك؟ ومدينتك انت كنت عم تتابعي على شاشات التلفاز انه في قصف وفي دمار وداخل عليها فصائل مسلحة وفي حالة حرب حقيقية، شو اكثر شيء كان هيك بحز بقلبك كنتي انه والله انه اذا ما راح شيء الفلاني بيكون كويس؟ اكثر شيء اثر علي طبعا الماديات كنا بنقول انه ممكن نعوضها، بس اكثر شيء بالفعل اثر فيه طبعا يمكن صديقتي كانت معي كمان لما دخلت على المحكمه ولما تم احراق، يمكن اي شيء لو فاقدته ببيتي ما كان بكاني مثل ما بكيت. اللي تم احراقها محكمه مدينه راس العين، لما تم احراقها لاي غايه ما بعرف، بس اكثر شيء ضر فيا كسكان مدينه راس العين، لانه كثير ناس ضيعت حقوقها وثائقها سندات تمليكها، فكثير من الوثائق كانت موجوده. يعني المحكمه ما كانت بس محكمه، كانت محكمه وكانت ماليه وكانت كثير من وثائق اهل المدينه موجوده ضمن هالمحكمه. احراق المدينه بشوفها اكثر خساره كانت بالنسبه لنا لمدينه راس العين. هذا بالنسبه لك بعموم كونه المحكمه كان مكان عملك وتعرف اهميته. ببيتك كان في شيء معين مثلا قطعه ما او شجره ما او شيء ما هيك كان هيك يدق على قلبك انه اذا رجعت على راس العين اذا كان موجود تكون يعني مصيبتك اقل؟ نفس الشيء المكتب، كنت حاسه انه اي شغله ثانيه ممكن تروح ممكن اعوضها، بس كنت كثير حريصه انه مكتبي لما ارجع يكون موجود، لانه فيها شهادتي، فيها كثير من الوثائق، في كثير شغلات خاصه فينا موثقتها موجوده ضمن مكتبي. كثير كان يراودني خوف انه يا ترى يوم من الايام ممكن ارجع ما اشوف المكتب، فالمكتب كان اهم شيء واغلى شيء
عندي بالبيت. انت لحظة دخولك على المدينة وانت رجعتي قبل كل الناس، يعني كان في شبه حرب، يعني كان في حرب، انت رجعتي بجوز بقيتي 10 ايام او 15 يوم وغامرتي ودخلتي على المدينة. كيف شفتي المدينة؟ واول شيء اجى بنظرك من الناحية البصرية كيف شو كان؟ انا دخلت من معبر راس العين، دخلت لمدينة راس العين. اول ما دخلت خراب كامل، دمار كامل. أنا نزلت، يعني قالوا لي مثلا حاولي تطلعي من الشوارع الفرعية، نحن نزلنا من الشارع الرئيسي تبع مدينة راس العين. يعني لا بتشوف محلات، الأبواب مسكرة، بتشوف آثار حريق، بتشوف دمار، بس مع ذلك يعني العالم يقول إنه بهيك حالة واحد لازم يبكي. ما بعرف، حسيت بفرحة، كنت حاسة إنه كتير سعيدة وكأني عم أطير بمدينة راس العين. يعني أنا جاي والتليفون بدي عم أحكي مع أهلي ومع هنيك، أنا وصلت لراس العين، أنا وصلت لراس العين، وكأني حققت إنجاز شيء غير طبيعي. أنا كنت عم أضحك، يعني بهيك حالة إنه الواحد لازم يبكي إنه شايف الدمار والخراب ومدينته. لا، أنا كنت سعيدة إنه أنا رجعت لراس العين، ما فيني أعيش مرة ثانية براس العين. وجيت وصلت لبيتي، لما فتحت الباب يعني عندي شجرة وحيدة بالبيت، كأني شجرة عم تبكي. الحوش مليان أوراق. قعدنا هيك، فتحنا البواب كلياتنا، فتحت باب المطبخ. طبعا وقت ما طلعنا كمان خلينا المطبخ الباب مفتوح وباب البراد مفتوح. ليش؟ احتياطا، قلنا إذا حدا لزمه شيء كذا. كمان في بعض الشباب كانوا موجودين، شو ما لزم الباب مفتوح ونغلق. يعني جينا فتحنا البواب وكذا، وحتى باب الشارع فتحنا البابين طرفين للآخر وقعدنا. يعني في جماعة ما بهي بعض الشباب طلعنا في ناس براس العين، في ناس يعني هيك صاروا عم يصيح انه في ناس وراسنا دخلوا، ويلا بدنا نقعد بين هذاك الشجر وهذاك الورق، ولا في مي ولا في كهرباء ولا في شيء كما قلت، بس حسينا بمتعة. اجمل لحظة عشناها هذيك اللحظة اللي قعدنا فيها براس العين. احد البيوت اللي كان لك ذكريات فيها، انت لك علاقات جيدة يعني براس العين، في شي بيت احترق او في شي بيت تدمر كان لك هيك في ذكرى معينه مع صديقه كنتوا عم تشربوا فيها قهوه، في صار هيك شي يعني من البيوت اللي براس العين؟ او حتى محل ما كان انت عم تتردد يعني تاخذي منك حاجياتك، يعني من سواء الغذائيه او الالبسه، في شي هيك انه والله يا ريت ما كان صاير هذا الشيء، في شي هيك تحترق بضل بقلبك؟ بدي ارجع اقول المحكمة لأنه قعدنا فيه وحكينا فيه أنا ضليت أكثر من 15-16 سنة بهذيك المحكمة، وأغلب وقتي كنت عم أقضيه بالمحكمة هناك. فلما احترق حسيت مو إنه بس الوثائق راح، جزء مني راح، لأنه علاقاتنا، أصدقائنا، صديقاتنا، زملائنا، حتى موظفين العمل، يعني في كتير من الساعات كنا عم نقضيه من الصبح للظهر ضمن هذيك المحكمة. فالمحكمة لما احترقت كتير كانت مأساة. هلا أنت بعد ما رجعتي على راس العين كان في قصف، صار في حالة ما أنت كأم صار في رعب، وأنت رجعتي بجوز مع أولادك أو مع بناتك أو مع حدا رجع معك يعني أكيد، فصار في حالة ما صار فيها قصف وأنت ارتعبتي أو فيما بعد شفتي كوابيس أو ما شابه ذلك؟ طبعا إحدى الحالات كنا بالبيت معي طبعا بنتي، قبل كان في قصف كتير، فطلعنا على البيت الجيران، قالوا البيت عندك مو مأمن. طلعنا على البيت الجيران، يعني بعيد عندي حوالي 100 متر عن بيتي، هذاك يعني محكم أكثر من ناحية البناء وكذا. فاجت الكهرباء، لما عم تجي الكهرباء ما بتعرف 10 دقائق ربع ساعة بتحاولوا إنه تستفيد منها إنه عم تجي مع المي. وقتها جيت على البيت، وصلت على البيت مع بنتي، دقائق لسه ما تحركت بالحوش. بنتك صبية؟ بنتي صغيرة عمرها 6 سنين. فبنتي بطرف الحوش واقفة وأنا بالطرف الثاني، بس أنا بهديك اللقطة إنه سبحان الله رب العالمين هو اللي أنقذنا. يعني ما في لحظات تحركت جوات الحوش، يعني خطوة خطوتين والقذيفة اجت على حيط المطبخ، الحيط صار عندي بالحوش وقع. فبهديك اللحظة بحالة لا إرادية عم تصرخ. ليش؟ لأنه مباشرة إنه عم بدي دور على بنتي. فكتير كانت لحظة صعبة، إنه بلحظة حسيت إنه بنتي راحت من إيدي. فقدتي وعي؟ لا، لأنه الصوت كتير كان قوي، ووقتها اجوا الشباب كمان كم واحد لما شالوا بنتي أنا حسيت كأنه إنه صاير شيء. فبعد قالوا لي من خلال الصوت إنه اطمني ترى ما في شيء. فسمعت صوت بنتي طمنوني. بهذيك اللحظة كتير كانت لحظة صعبة.
في حدا من امهات تعرفيهم فقدوا اولادهم او بنتهم سواء كانوا بالقتال او بحاله قصف تعرفيهم ويعني تألمتي عليه كثير او تآزرتي معه؟ في عندي حالتين كتير كانوا بشعات كأمهات يعني. احدى الحالات كانت موجودة انه نتيجة القصف المكثف حاولت الام انه يلا بدنا نحاول نطلع من البيت. فهن عم بيحاولوا حطوا يعني عم بيأمنوا السيارة وبدهم يمشوا السيارة يمكن تعطلت معهم يعني خلال لحظات. فبنتين الصبايا تجي القذيفة عليه بلحظة واحدة فقدت هيلين وبيريفان البنتين بنفس اللحظة. ونفس الشيء عندنا كمان حالة تانية ولاد عم يسبحوا حاطين لهم مسبح وكذا فتجي القذيفة على المسبح اللي عم يسبحوا فيه الأولاد الصغار كمان بنتين بنفس اللحظة فقدتهم. فكتير هالحالتين يعني كانوا كتير مؤلمات بالنسبة لراس العين ولنساء راس العين. كيف تعاملتوا معهم انتم كأمهات؟ كيف تآزرتوا هي الأمهات زوجات أمهات هدول الأشخاص اللي فقدوا حياتهم؟ يعني من خلال الزيارة، من خلال انك تكون موجود عندهم، من خلال حالات التشييع، من خلال يعني حتى كتير صار مؤازر من خلال صفحات الفيسبوك والانترنت والتليفونات ولحظات التواصل. يعني مو انه كل الناس كان عندهم القدرة انه يكونوا متواجدين بنفس اللحظة عندهم. من خلال يعني اكثر شيء ممكن تقدمه تكون موجود او واقف جنبه. هذا الشيء اللي ممكن بهذاك الظرف تقدر تقدمه. استاذ دلشاه، بعد 4 سنوات من الصراع فقدتوا اشياء كثيره، فقدتوا ناس كثيرين عزيز عليكم، فقدتوا الشباب، فقدتوا بنات، فقدتوا الصبايا، فقدتوا الامان، صار في فصائل كثير مسلحه، فصائل كرديه، فصائل عربيه، معارضه، نظام، فصائل الاسامي كثيره يعني القائمه تطول. انت كأم لما تلتقي مع امهات تشربوا قهوه او تقعدوا المساء، شو احاديثكم، شو طلعاتكم وشو امنيتكم وكيف حابين تخلص هاي المشكله؟ بصراحة هلا أي حديث بين أي جلسة نسائية بيكون ضمن إطار الأحداث. ما عاد في حديث خاص بعيد عن هالأجواء لأنه هالأجواء نحن عايشينها. الشيء المشترك بدهم كل النساء بيقول بكفي بدنا نعيش، بكفي بدنا هدوء. يعني الأم اللي تقول أنا ضيعت ابن بدي حافظ على ابني الثاني، اللي صار عندها مشكلة بتقول بكفي تعبنا. ومشكلة السلاح هي المشكلة الأساسية اللي خلقت هالأزمة هاي كلياتها. فأي أم بتشوفها بتقول شو أمنيتك؟ بتقول تعبنا. أمنيتنا أنه يوقف يعني ولو كانت خسارة كبيرة بس لو يفق لهالحد هذا بيتوقف كمان نعمة. يعني ستوب، يكفي موت، يكفي دمار، يكفي قتل، بس تعبنا. عندكم رؤية معينة، عندكم هيك تصور ما انه لانتهاء هاي المشكلة؟ المشكلة يعني تصور بسيط يعني كأمهات، يعني ما بحكي من جانب انت استاذة قد يكون عندك نشاطات اخرى، بس عم بحكي كهيك بهذا البساطة الامهات. انت عم تحكي امهات احيانا ممكن تكونوا اميات، بدي هاي اللحظات اللي هيك عم تناقشوا عم تقسموا فيها الالم والحزن والحلول، هيك رؤية ما عندكم شيء هيك شيء؟ يعني المشكلة حتى المرأة الأمية كمان لما عم تيجي بتناقش تقول يعني ما كنا متصورين إنه بسنة وسنتين راح يخلص الموضوع، بس الموضوع طول. وبعدين يعني أحيانا بتشوف إنه الصورة نوعا ما صايرة ضبابية وسوداوية، إنه يا ترى ممكن تنحل. يعني ما عاد في هذاك الأمل القريب. أنا بحس إنه معناته الموضوع لسه مطول. ما عاد قالوا الثقة بهالأحداث. لا إذا اللي كان حاسب حساب إنه بعد سنة وبعد سنتين صار 4، إيه وبعدين صاير نوعا ما الصورة الضبابية. في احد الامهات يعني هيك صابتها الصدمه ما وانت بتعرفيها؟ من خلال انه فقدت شيء فقدت شيء او نتيجه حرب نفسيتها ما تحملت مثلا، نتيجه انه في مو كل انسان بيتحمل، ما ضروري يكون امراه، حتى الرجال احيانا نتيجه الاهوال الحرب احيانا بيتحملوا. بتعرفي حدا من الام صابتها هيك شيء من الاذى النفسي؟ الاذى النفسي انه صار بتجيها هواجس وكوابيس او دائما انه صارت عندها مشكله بالحياه؟ هلا عندي احدى الحالات، يعني عندي هلا من احد اهل بيتي انه هي فاقده ابنها ولحد هلا يعني ما عم تتقبل الصوره. ما عم تتقبل لدرجه انه اذا بدها تعمل اكل تحسب حساب انه هذا اكله. لدرجه مثلا لما بيصير مسلسل بسيط مثلا بده يطلع بيقول لي والله هذا بيذكرني بابني، ابني بيحب هالمسلسل هذا، مستعده تحضر المسلسل هذا لانه ابنها كان بيحبه.
عامله مثلا ملف كامل لمجموعه من الاغاني، انه ابني بيحب هالاغاني هي، انا لما بدي اسمع هالاغاني هي معناته في نوع من التواصل. اذا يوميا بيكون في زيارات لبركافري لمقبره الشهداء، هي مستعده يوميا تروح. بتحس انه اذا انا ما رحت اليوم فهو بده يحاسبني، بدي اشوفه بالحلم. يعني لحد درجه يمكن صار اكثر من سنه ونص يوم بتحاول انه بس تتقبل، بتقول لك انا بعرف انه راح، بس في معايشه يوميه معه بجميع تفاصيل تعاملها، زياراتها، واجباتها، احلامها، اكله. يعني احيانا بتقول بدي اعمل الاكله الفلانيه، ليش؟ حتى اذا كل اهل البيت مو موافقين، مو ابني الفلاني بيحبها، خلاص بدي اعمل الغداء الفلاني. لهالدرجه يعني. شكرا.